يا عبيدي بمسمار من باب الانصاف، يا عبيدي بمسمار من باب الانصاف، الليلة اسمك هاجس يستضيفه، ضيف عزيز وهاجس الشعر مضياف، ما يلحقه من زلة الجود خيفه، له مع مواقيف المطاليج ميقاف، يوم اكثر الشعار شعره وظيفه، كم واحد يكشف عنه مطلع القاف، نفسه ضعيفه والروابع ضعيفه، وانت ابن عم وفعلك الجزل ينشاف، وابوك ما رديت منها النصيفه، خذيت من بعض المزايا والاوصاف ورقتك في روس الجبال المنيفه، ولا للمدايح عنك صده ومحراب، تنقاد لك قدرسا للعسيفه، ومعك الرجال اللي سرايرهم انضاف ما منهم اللي في المراجل تعيفه، ربعك وربعك مع اهل العرف عراف، نظراتهم عليا ما هي بالقصيفه، عدروبهم يا عبيد تدريب هشعاف على الامور السايده والكليفه، بالطيب عده وفي حاجه كل مشراف، والاسلافهم في كل طاله خليفه، وثقال حال وحال لو والله خفاف، عقل ثقيل وطيب نفس خفيفه، ومدح ما تثبتها البراهين ينعاف، بصيرته عمياء وعينه كفيفه، بصيرته عمياء وعينه كفيفه.